كم سيجارة كفيلة تخلص على رئتيك؟ سيجارة واحدة. الدخان بيدخل صدرك دافي وحامي في نفس الوقت، بيعدي على زورك ويوصل للرئة. هناك الحويصلات الهوائية بتبدأ تتغطى بطبقة سموم رفيعة، هتحس بحرقان بسيط وكحة عابرة، بس من جوه الأكسجين بيبدأ ينسحب خطوة خطوة، مش باينة بس حقيقية. 5 سجاير. النيكوتين بيجري في دمك وضربات قلبك بتسرع شوية، الرئة بتبدأ تفرز بلغم أكتنة عشان تدافع عن نفسها، نفسك بيقصر والريحة التقيلة بتسكن في صدرك، هتحس بضغطة، مفيش وجع صريح بس ده إنذار صامت. 20 سيجارة. يوم كامل تدخين بيخلي الحويصلات تفقد مرونتها، والشعيرات المسؤولة عن تنظيف الرئة بتعطل عن الشغل، الكحة بتبقى أعمق والتعب بيظهر مع أقل مجهود، كأن رئتيك شغالين بنص طاقتهم بس. 100 سيجارة. السموم المتراكمة بتسيب بقع سودة في نسيج الرئة، الالتهاب بيبقى مزمن والأكسجين بيوصل بطلوع الروح، هتحس بضيق حقيقي، صدرك تقيل ومهما خدت نفس عميق الهواء ما بيكونش كفاية. 1000 سيجارة. خلايا الرئة بتبدأ تموت وما بتقدرش تجدد نفسها تاني، أجزاء كاملة بتنشف وبتتصلب وتبادل الغازات بينهار بالتدريج، كل نفس بيبقى مجهود مؤلم، وهنا بيبدأ الضرر اللي ملوش رجوع. آلاف السجاير. الرئة خلاص بتفقد وظيفتها الأساسية، الأكسجين ما بيوصلش، القلب بيبقى تعبان والجسم بيختنق ببطء. النهاية ما بتجيش فجأة، دي بتيجي نفس ورا التاني لحد ما النفس يتقطع خالص.